دونك هذا سي ان سيلندر دو ريفوليسيون. اذا حتى هو عنده دو كونديسيون. اشنا هما هادو؟ سو سون متقولش هي لو سيركل، سو سون دي ديسك. دونك لو سيركل كيكون خاوي من الهنايا، لو سيركل هو داك الخيط اللي داير، لو ديسك كيكون عامر لداخل. دونك هذا دابا سي تان سو سون هاد لي باز هادو سو سون دي ديسك. هذا هو الفرق بينه وبين البريزم. البريزم دغوا يقدر يكونوا هاد لي باز هادو كيما كانوا دي بوليغون، يعني يكونوا اضلاع، ولكن هذا خص يكونوا لي ديسك، ما يكونش شي حاجه اخرى من غير لي ديسك. وهادو ملي كنقولوا دايره هادو، الا خديت مثلا دابا شي ورقه، شي ورقه ندير فيها دورتها مثلا، واخا راه خصني نسد، هنا خص يكون مسدود، خص يكون هنا مسدود بلي ديسك. دونك هذا اللي داير انا، اللي بغيت اللي كيهمني، هذا اللي داير بلو سيلندر. ملي كان الا حليت اش كيولي ان ريكتانغل بحال الا دورتيها وكتسد. دونك سي ان ريكتانغل. لي باز يكونوا دي ديسك. فكما كتلاحظوا دابا هادي هانتوما هاد السيلندر هذا بالغوج، شوف ملي كيتنشر كيفاش كيولي. دونك اون اوبتيان دو ديسك اي ان ريكتانغل. هادوك لي باز لي اون فيغ هما سو سون دي ديسك. هاد لو سونتر ديال لو ديسك اي لو سونتر ديال لو ديسك الاخر ملي كيتسدو كيعطيونا لا هوتور. هذا كيولي ان ريكتانغل. هذا هو لو باترون ديال لو سيلندر، يعني كنشرو كيعطينا دو ديسك اي ان ريكتانغل. يعني حتى فاش كنمشيو لي فوليوم ولا راه غيبان لنا داكشي ساهل. كيعاود يتجمع وكيولي عاوتاني ان سيلندر. شتي كيولي ان سيلندر دو ريفوليسيون. ولا هوتور اللي غنحتاجوها، الارتفاع ديالو ديال هاد مثلا هاد السيلندر هذا، شنو هو الارتفاع ديالو ولا هوتور ديالو؟ كيفاش كنعرفها؟ كناخد لو سونتر ديال هاد لو ديسك مع لو سونتر ديال لو ديسك اللي لتحت. هاديك لو سيغمون اللي كاين بيناتهم هو لا هوتور دو سيلندر. وهذا الشيء كله كما قلت لكم غنحتاجوه ملي غنبغيو نحسبوا لي زير اي لي فوليوم. دونك غنكتبوا هاد لا ديسكريبسيون. قلنا هاد السيلندر لا كونديسيون اللي الاولى وندير واحد السيلندر هنايا. دونك كيكونوا هكا، هما كيبانوا لك بيضاوية الشكل، ولكن راه سون دي ديسك دو ميم غايون. لي دو باز سون، هاد لي باز عاوتاني اللي الفوقانيه واللي التحتانيه سون دي ديسك، ويكون عندهم لو ميم غايون، دو ميم غايون. La deuxième condition, donc la longueur اللي entre les centres du disque. Donc normalement c'est نديرها بخط متقاطع حيت ما غاديش تبان لينا le disque le cylindre داير هكا. Donc la longueur طول entre les deux centres du centre du disque. Donc هاد la longueur هادي et اشنو قلنا سميتها هي la hauteur et la hauteur du cylindre. Donc il y a la hauteur de cylindre. Donc نتمنى انني عطيتكم فكره على لو بريزم دغوا و لو سيلندر دو ريفوليسيون. وفي الفقره الاخرى ان شاء الله غنهضروا على لي فوليوم اي لي زير. نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.